من ضمن القصائد كاتب شبل أنا في عرين الأسود وعلى الأسود رعاية الأشبال صاعقة الأسود في سيناء وبكل شبر في طيبة يخطر رجال على خط النار أولى القلاع نزود ونحمي بصبر الجمال أنا يا عدو سيف الله في الأرض فضلنا الميدان والزمان سجال حي شهيد في دار الدنا ضاقت الأرض سكن الجبال من التضحية والفداء شعارا ومجد مستحق لمن عشق المحال بالروح والدم يا مصر نفذيك يا كنانة الله يا رمز الكمال أسدنا ضواري أينما وجدوا وقف الأنام بهيبة الإجلال تشهد الأرض بطيب دماؤنا روت كل شبر بعزيمة الأبطال من كتاب الله أخذنا منهجا وشهادة نرجوها حين القتال إهنأ شعب مصر فأنت تملكنا تملك السيف تعاقب الأجيال تملك من لا يملك إلا روحه قد وهبها طوعا لمقلب الأحوال رسالة على عاطقنا نؤديها لا ننظم الشعر ولا نبغي السؤال يا عدوي ما أبغي غير أنصحك فمصيرك المحتوم في سورة الأنفال تمنى موتا صامتا في نومك وإلا لتحفرن القبر لنفسك بين الأطلال شكرا للمشاهدة